يا مرحبا ويا أهلا. ومبدئيا نقول ألف ألف مبروك لفريق العين الإماراتي على التأهل وكسر سلسلة انتصارات الزعيم الهلال، وهارد لك لجماهير الهلال. ويعني بالنسبة لنا المفروض أنا أقول له مبروك، لأنه الهلاليين مبروك على الخسارة، لأنه بصراحة انتصارات الهلال بالطريقة هذه آه يعني لا تشرف، للأمانة لا تشرف، سبحان الله العظيم. مباراة العين والهلال في الإمارات كانت مباراة رائعة جدا، وصاحبها من النكت عالميا يا جماعة الخير. صارت الناس تعلق وتنكت على فريق الهلال عالميا، صاروا ينكتوا عالميا على فريق الهلال من حيث الحكام. يعني تخيلوا لما يقول لك لما يقول لك البليه يروح لعند الحكم ويقول له يا اخي هذه عندنا في السعوديه ما تنحسب علينا بلنتي. يعني تصوروا لحد وين. انا استغرب انا كيف تقبل على نفسك انك تصل الى المستوى هذا من المسخره ومن المهزله، انه الناس تصبح تتمسخر فيك بهذا الشكل. عجيب. امس المباراه كانت في السعوديه، يعني في حالات انا استغربت عليها من الحكم، حالات كثيره استغربت كيف ان الحكم اعتمدها وتعامل معها. اولا الغاء ضربه الجزاء للعين. كيف تلغي ضربة الجزاء يا أخي؟ المسألة أنه أنت ألغيت ضربة الجزاء صحيح، لكن في خطأ. أنت ألغيت ضربة الجزاء لأنها ما كانت داخل منطقة الجزاء، لكن في خطأ يستحق عليه إنذار، كرت أحمر، طرد للمدافع، وضربة حرة، فاول. مش تلغي لي حتى الفاول وتلغي الكرت وتلغي ضربة الجزاء. شو المنطق هذا؟ هذه الأولى. الثانية كان الكف اللي أخذه لاعب العين من سالم الدوسري، يا رجل يعني كف ولا كأنه يعني واحد استغفر الله متحرش ومسكوا الشرطة وجالسين يضربوه. يعني كف محترم أعطاه. يعني عينك تجي توقف اللعب وتحسب وتعطيه انذار أصفر لسالم الدوسري على إيش؟ سلامات يا شيخ. هذه فيها طرد وفيها فاول، لا حسبت فاول ولا شيء وأعطيته انذار أصفر على أي أساس؟ أنا مش فاهم على أي أساس. وبعدين لعبة سعود عبد الحميد يا أخي واضحة لنا نحن كمشاهدين العاديين، واضحة. الرجل دفع وبعد ما داس على رجله، ومش بس كده يا أخي الرجل طلع مصاب ما كمل المباراة. يعني لا فاول ولا انذار ولا، يعني شيء مش منطق. يا هلاليين جايين تتفاخروا سلسلة انتصارات. أي سلسلة انتصارات؟ أنتم المفروض تأخذوا بأبطال العالم، مش سلسلة انتصارات بالسعودية. على هذا التحكيم وعلى هذا المستوى وعلى هذا اللعب وعلى هالبلنتيات اللي تحصلوا عليها وبلنتيات ما تنحسب عليكم، المفروض تأخذوا أبطال العالم. المفروض سنويا أنتم تحققوا يعني تدخلوا موسوعة جينيس في السعودية في سلسلة الانتصارات، لازم. بس نصيحة عشان ما تنكسر عندكم سلسلة الانتصارات، لا تشاركوا، لا تقبلوا بالمشاركات الخارجية. كونوا اعتذروا، خلوا أي نادي آخر، الناصر ولا الاتحاد ولا الأهلي، يشارك مكانكم لارتباطات أو لإصابات أو تحججوا بأي شيء، ولا أنكم تشاركوا مشاركة خارجية، لأن المشاركات الخارجية على فكرة تفضحكم مباشرة. والدليل ما حصل من فريق العين الذي يعيش يعني أسوأ أوقاته. العين ما هو العين المعروف، العين فريق عادي جدا يعتبر حاليا، لكن كونه يعمل فيكم هذه الأفاعيل كفريق الهلال صراحة أنا استغربت والله. وكان لعبهم حلو. يعني أكثر من أذل فريق الهلال هو سفيان رحيمي، يعني لعيب. بس الحكم الكويتي صراحة صدمني، بس ما انصدمتش كثير لأن المباراة بالسعودية متوقع المباريات الهلال في السعودية كلها على نفس الرتم على نفس الطريقة. يعني كان أخطأ وحسب عليهم بلنتي، قالوا له الفار تعال وين رايح؟ إيش فيه؟ قالوا له ده الهلال وأنت في السعودية وينك؟ أوكي. ما في ضربة جزاء. ما في ضربة جزاء. طيب ضربة حرة، طيب كرت انذار للمدافع، طيب ما في. ف
يعني أنا أتمنى أن يتكاتف معي جميع الجمهور، جمهور الدوري السعودي، ونعلن جماهيريا البطل هو من يحصل على المركز الثاني، هو بطل الدوري السعودي. ما نعتمدش الهلال، لأنه الهلال يعني والله أقولها لله، أقولها لله، يعني ما فيها مش إنه تحاملا ولا شيء، لا والله، لا والله، يعني أنا أقولها لله. الهلال لا يستحق أن يكون بطل الدوري السعودي، لأنه مبارياته كلها مشبوهة. العجيب في الأمر أن الدنيا هذه سبحان الله العظيم حكم. يعني قبل يومين 3 أيام محمد الدعية يقول لك جيبوا لنا ريال مدريد، جيبوا لنا مانشستر سيتي، جيبوا لنا، أنا مع هذا المدرب وهذا الفريق لن يقف أي أحد أمام الهلال. يا رجل جارك هذا ها في العين أولنا يا ريال، الإمارات، فريق العين الإماراتي خذاكم يعني 4-2 وطلعكم البطولة. تقول لي يا ريال مدريد وبرشلونة ومانشستر سيتي، وين يا أبو الشباب؟ شوي شوي، لا تشطح، لا تشطح. ترى الحكام برا، هذه والله العظيم، شوفوا، ما تأهل العين إلا حينما اعترض على الحكام وأصر على حكام من دولة معينة في مباراتهم في الإمارات، هذا اللي خلاه يفوز. والتركيز الآن الإعلامي سيصبح كبير جدا، لأنه الناس الآن العالم جالسين يطالبوا رونالدو حتى بترك الدوري السعودي والخروج من السعودية، لأنه ما اللي يشوفوه جالسين، واللي يعني مثلا بلقطة رونالدو والبليهي اللي صارت، لا شك تصرف رونالدو يستحق عليه كرت وكرت أحمر، لا شك 1,000,000%. لكن أن تترك البليهي بدون عقاب مع تصرفه المستفز، وأنه شات رونالدو، وأنه حاول يعترض على رونالدو خارج الملعب وما يخليه يلعب الكرة بسرعة بدون ما تعطيه حتى إنذار أصفر، يعني معلش، يعني اسمح لي، يعني وراء الأكمة ما وراءها، يعني في مسائل لا، يعني أنه تتغاضى عنها أنت، والضرب اللي يحصل من لعيبة الهلال لعيبة الفريق الخصم اللي تلعب معهم مباريات، هذه كلها أشياء تثير الشكوك يا رجل. وين تثير الشكوك؟ هذه ما عادت شكوك، هذه أصبحت الآن يعني أمور يعني واضحة جدا للعيان، ما عاد فيها شكوك. هذه ما عاد فيها شكوك، هذه صارت يعني أمور واضحة، أمور مؤكدة. فما أدري أنا بصراحة، يعني لوين بيوصل الهلال ما أعرف، لوين سيصل الهلال يعني بأسلوبه هذا وبطريقته هذا في تحقيق الانتصارات، لا أعلم. هذه ستكون وصمة عار. المصيبة الآن الهلال الآن أصبح، مش الهلال، الدوري السعودي أصبح عالمي، وبما أنه أصبح عالمي ترى هذه في لها إيجابيات ولها سلبيات. من سلبيات هذا الشيء أنه في تركيز إعلامي كبير عليها، وفي تركيز إعلامي على الأخطاء التحكيمية، وفي تركيز إعلامي على كل شيء يحدث. فلا تظنوا أنكم أنتم الآن بمأمن مثل ما كنتم قبل ما يجي رونالدو وبقية نجوم العالم للعب في السعودية، لا. الآن العدسة المكبرة كلها موجهة ناحية الدوري السعودي، تقييما، أداء، تحكيما، كل شيء يعرض في جميع القنوات الأجنبية. فيجب أنكم القائمين، أنا أخاطب هنا القائمين على الاتحاد السعودي وعلى الرياضة السعودية، يجب أنكم تكونوا حريصين على سمعة الاتحاد السعودي وسمعة الرياضة السعودية. لا تدمروها، ولا تدمروا المشروع السعودي لأجل نادي الهلال ولا لأجل أي نادي كان، حتى لأجل نادي النصر، حتى لأجل رونالدو. لا تدمروا المشروع السعودي. إن كان رونالدو سيدمر سمعة الرياضة السعودية وسمعة المشروع السعودي، لا تجاملوه. يجب أن تقفوا موقف عادل من الجميع. أما أنكم يعني تحاولوا أنكم تبرزوا نادي كأنه نادي القرن ونادي مش عارف إيش، بالمغالطات اللي الصغير قبل الكبير يشوفها ويعرفها ويحللها بكل بساطة، فهذه والله يعني ستقضي على مشروع الدوري السعودي ومشروع الرياضة السعودية في المهد. والله لن تصلوا إلى أي طريق، لن تصلوا إلى هدف.
ورونالدو الآن في إشاعات تقول أنه سيتعاقد مع سبورتينغ لشبونة، وأنه في 6 أندية قد مقدمة له عروض. عفوا. فلذلك إما أنكم يعني يعني تزيحوا الناس اللي مسيطرين على الدوري السعودي هذا، وتزيحوا الناس اللي هم يوجهوا التوجيهات لأجل التغافل عما يقوم به لاعبي الهلال، والتغافل عن ضربات الجزاء التي المفروض تكون على الهلال، والتغافل عن التواطؤ التحكيمي الكبير والشديد والواضح مع نادي الهلال. أسف عليكم وعلى المشروع السعودي. السلام عليكم.